المشكل هو احنا ممثلين تاع حي الامير عبد القادر العتيق. الناس عندها des titres وهدموا لهم هدم تعسفي بدون كما احنا نقولوا اتخاذ الاجراءات القانونية للهدم، تبليغ وموافقه اصحاب الاملاك. ودروك حنا رانا في 10 سنين فوق، من 2000، من كاين 2004 و 2012 و 2016 و 2018، هدموا للناس والناس ما عوضوهاش. ناس راها مضروره، ناس راها مضروره، كاين اللي كان عندها ملك حتى دوك راه مشرد. نطلب انايا من وراه كاين الامر راه معلق بين البلدية وبين الولاية وبين ال cadastre. حنا نطلب من هذا الوالي يتدخل كمسؤول تنفيذي باش يشوف حل هاد الناس، خاطر هادو جزائريين وناس راها مغبونه وناس راها مضروره. نوجه نداء لرئيس الجمهورية خاصة يتدخل لانصاف هؤلاء المظلومين. الاخ، انت راك مع المجموعة وراك من المحتجين على هذه الارض، هل لك ارض هنا؟ bien sûr عندنا ارض، ما عندناش ارض ما نتلموش لها. ان شاء الله. وثانيا كاينه حاجة، درك هذا الارض هذه كي نهار اللي هدموا داو الناس سكنوهم في الباطيمات على اساس كراي. ويخلص الكريه هو رزقوه هدموه له وما عطاولوش دراهمو. en principe ما يخلصش الكريه، الكريه prise en charge par l'État، parce que حنا ما demandيناش، رانا نطيش في capot l'OPG كل خطره يرفد واحد يديه للشرع، الكريه خلص ولا خرج، c'est pas normal. درك حنا الارض هذه نهار اللي هدموها قالوا لهم بل نعوضوكم ونسكنوكم، يا اللي سكنوه سكنوه واللي كلاوه كلاوه. وبالنسبة للارض قعدت، ما على بالنا داتها الدولة، ما على بالنا الارض نتاعنا. درك اذا كانت الدولة داتها في اطار المنفعة العمومية يعطيو لنا دراهمنا، رانا 12 ساعة حنا نقراو. هل كان لكم وعود من طرف؟ ما كان حتى حاجة رسمية تقول لي، يقول لك اخويا انا ما كنتش حاضر كي هدموا، بس هذاك الوالي اللي هدم هدم باسم الدولة، ما هدمش باسمه الشخصي. شاف الدار يقول لك انا خاطيني، ال maire يقول لك انا ما كنتش حاضر. ال problème ولات كري شغل تعاود rebelote، تعاود من zéro، تعاود تقلع من جديد. تفضلي. انا راني مغبونه، عندنا ثلاث تيترات، عندنا حانوت كنت ناكل منه نشرب منه ولادي ياكلوا منه، دروك هدموهنا، هدموا لنا الحواش، عطاوني ال social قالت خلصي الكريه، ال social تكتر من فوق حتى لتحت، quatrième تكتر من فوق حتى ال rez-de-chaussée. هذه ما عوضونا، ما عطاوناش دورو، رانا نطلبوا منكم من ربي تشوفوا فينا وصاي. رزقنا عندنا titre، وانا كان عندي حانوت هدموه لي، وذروك راني انسان كبير صورت لي والو، وخرجونا de force. انا بعد déjà واحد هدموا لي الحوش فوقي، قشي كاع قعدت تما هذه، وراني مغبون تعشيت باني براكه، وراني ما عنديش حتى باش نوكل ولادي. ما قالولكمش بلي يعوضوكم ولا عطاكم وعد ولا؟ On a eu des promesses، بصح la réponse rien de rien. قالوا لنا بلي غادي نعوضوكم، ورانا في صافي 12 عام مازال ما عوضوناش. ملي كنا نطلعوا ال dossier غير دوكا يجي راه حاصله بين ال cadastre وما فهمناش. حنا ما طالبين والو، يا تعوضونا يا تعطونا اراضي تاعنا.